Mais après l'indépendance بدا تكتمل شويه الفهمه. Donc العباد بدا السنه باش يدير شي الدين، السنه الدين السنه قرأ طلب العلم من المهد الى اللحد. اذا العلم فريضه على كل مسلم ومسلمه. Donc هذا من 200